السلام عليكم خوتي، تحية لكم، تحية للجميع. كما كتشوفوا خوتي من العنوان غادي نبداو direct باش ما غاديش نطول عليكم. غادي نخليكم مع واحد الفيديو وغادي تعطوني الراي ديالكم، ومن بعد غادي نكملوا الفيديو ان شاء الله باذن الله، وغادي نقول لكم شنو واقع واش كاين الطرد، واش غادي يبدا الطرد، واش شحال من حاجة. يعني غادي هذاك الشيء كاع اللي شفت في الاخبار وشفت في النوتيسيات غادي نقول لكم بالتفصيل ان شاء الله باذن الله. خليكم مع هذا الفيديو واعطوني الراي ديالكم. Aunque hay algún descerebrado que habla de xenofobia, vemos en una piscina de Puerto Rico a todos los magrebíes sin guardar ninguna norma anti-COVID bañándose a pleno lujo en las piscinas del sur de la isla de Gran Canaria. ¿Por qué permitimos esto? ¿Por qué los canarios no pueden estar reunidos en más de seis personas y aquí se permite todo eso? Y sobre todo, ¿quién habla aquí de xenofobia cuando los estamos tratando de lujo y ellos no corresponden en absoluto? La Guardia Civil tuvo que intervenir y acabar con ese desmadre cuando. المهم، شحال من واحد يشوف الفيديو غادي يقولك عادي. فعلا الفيديو عادي اخوتي، ولكن اللي ما عاديش وهو في هاد الوقيته هادي نتاع الوباء، يعني غادي يركزوا عليها بزاف، وهما غادي يقولوا في هاد الوقيته نتاع الوباء هادوك الناس كيعوموا ما محترمينش المسافة بيناتهم، الاخرين اللي جالسين ما دايرينش كمامات كذا كذا. يعني غادي تكون واحد الضجه. هاد الضجة هادي دارت للناس واحد الفيقه، فاقوا يعني الناس اللي ساكنين في كنارياس، واخا هما كان من الفيديو الاولاني اللي شدوا داك السيد وعطاوه الكعصه، يعني المغاربة شدوا واحد السيد تمايا وعطاوه الكعصه، ما عرفتش علاش. الناس شداتها الخلعة من اي مهاجر، وهما تيقولك مهاجرين مغاربه، ماشي تيقولك مهاجر افريقي ولا كما قلنا، اي مهاجر تمايا كيشوفوه كيتخلعوا منه. يعني الناس دابا ولاو كيديروا مظاهرات، غادي نوريكم شنو كاين مظاهرات. وفعلا الاخوان، من بعد هذا الفيديو هذا اللي شفتو، الى الناس ديما كيديروا بزاف ديال المظاهرات هكذا، يعني غادي الدولة غادي تشوف واحد الحل على اساس ترجع المهاجرين. هذاك هو الحل الوحيد اللي غادي، الى الناس الا بقات كدير مظاهرات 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 مظاهرات، ما بغاوش los inmigrantes، ما بغاوش المهاجرين، ما بغاوش المهاجرين، ما بغاوش المهاجرين، الدولة ما عليها غير غادي ترجع المهاجرين. وفعلا رجعات بعدا وحدين كانوا كيرجعوا فيهم، يعني غير كيوصلوا كيدوزوا ديك المرحلة نتاع الحجر الصحي ديك 15 يوم ولا كيرجعوا من البلد الاصل الام ولا اش كيقولوا لها، يعني كيرجعوا من بلادهم منين جاو، سواء المغرب سواء الجزائر سواء. المشكلة كتلقى مغاربة كتار وكتلقى مشاكل كيجيو من مغاربة بزاف بزاف، يعني هذه هي المشكلة. واي واحد كتسمعو هنايا كيسمع اي واحد كتعامل معاه، سواء كنتي في داخل اسبانيا ولا في شي جزيرة بحال كنارياس، تينيريفي، بحال مايوركا، ولا كيسمعك مغربي صافي ما كيبقاش يتعامل معاك. خلي عليك هذوك اللي كانوا كيتعاملوا معاك قدام، هذوك راه كيبقاو يتعاملوا معاك، ولكن اللي كيبغي يتعامل معاك جديد كيسمعك مغربي كيقول هذا مغربي مغربي. فلهذا يا خوتي يعني الطرد واش غادي يكون ولا ما غاديش يكون، فعلا اللي دار الذنب كنقولوها ديما، اللي دار الذنب يستاهل العقوبة. وبالنسبة للمهاجرين اللي كاينين حاليا في كنارياس تقدر يتم الطرد ديالهم. علاش؟ لحقاش الناس بدات كدير مظاهرات، شفتوا معايا في الفيديو الناس بدات المظاهرات، يعني المظاهرات ما بغاوش los inmigrantes، ما بغاوش المهاجرين، كثروا تما المهاجرين. والمشكلة ماشي غير كثروا، هما كثروا في الاول ما هضروش الناس، فاش كثروا في الاول تما ما هضروش، ما هضر حتى شي واحد، ولكن فاش بداو الناس كيهضروا، فاش بدات المشاكل، بدات تشفرت، بدا عدم الامن، ما كاينش الامن، الناس كتخاف باش تخرج بوحدها، عيالات كيخافوا، يعني داروا فيهم الرعب. لهذا خوتي المهم الفيديو هو هذا، وكنتمنى اي واحد باغي يجي لهنا ولا كاين هنايا في الغربة يقيل عليه المشاكل ما نافعينش. اولا اول حاجة بنادم يشوف كي الطريق مناش داز، يعني البلاصة في كاع فاش كان والطريق اللي داز باش جا لهنايا، ووالديه شحال تعذبوا عليه وشحال من حاجة، يعني ما غاديش يدير شي مشاكل اللي غادي تخليه يضرب كلشي في ال zéro. ايوا اخوتي المهم هنا فاش غادي نساوي الفيديو ديالنا ان شاء الله باذن الله، ولكن قبل غادي نقول لك اول مرة كتشوف فيا ما تنسانيش بواحد ال j'aime، ما تنسانيش بواحد abonné وشغل الجرس باش ديما يوصلك الجديد. كنتي قديم معايا في القناة مرحبا بك من جديد، خلينا واحد ال commentaire يكون زوين الراي ديالك في هذا الموضوع هذا. وثاني حاجة يعني ثاني حاجة خوتي لاي مهاجر، اي مهاجر كنصيحه من اخ ليكم كاملين، اي مهاجر جا لهنا للغربه ينسى عليه مشاكل، يعني مشاكل المشاكل المشاكل، واش ما عياش بنادم من المشاكل ينسى عليه مشاكل، يندمج مع هاد الناس هادو كاندماج، يعني يتصاحب معاهم، يسرق منهم اللغة، يعني يسرق منهم اللغة ماشي شي حاجة اخرى، يسرق منهم اللغة، يتعلم اللغة. يعني راه كيما كنقول هنايا بلا لغة راه ما يمكن لك دير والو، بلا تعاون ديالهم راه ما يمكنلكش. يعني جيتي لهنا وكدير المشاكل ما غيتعاونوش معاك، يعني ما غاديش تدبر على راسك، يعني خصك تكون زوين معاهم باش يكونوا زوينين معاك. كسب الثقة ديالهم باش اي حاجة وصلت، اي حاجة بغيتيها تلقى المساعدة ديالهم. كسب انت غير كسب الثقة ديالهم ما يتخلوش عليك. المهم هادشي اللي كاين، و العفو لله، لا حول ولا قوة الا بالله. يعني فاش شي حاجة هكذا كتشوف فيديو كيبقى فيك الحال، كتشوف واحد الفيديو واخا انت ما على بالكش، ولكن كتشوف هكا تيقول لك مغربي دار واحد المشكل، مهاجر مغربي دار واحد المشكل. فاش انت كتمشي المهم صحابك قدام راه كيعرفوك، راك كاسب الثقة نتاعهم، كاسبين الثقة ديالك، عارفين. ولكن فاش كتمشي تصاحب مع، كدير علاقات جديدة مع ناس اخرين، كتبغي تزيد العلاقات ديالك، كيسمعوك مغربي كيقولوا oh los inmigrantes una mierda o algo así، يعني كيبقى يقول لك مغاربة شي حاجة. المهم العفو لله، ولكن اخوتي تحية لكم، كنتمنى لاي واحد الخير، واي واحد باغي يدبر على راسو كيبان كتكون عنده في هاد العين اليمنى الوالدة وكتكون في عينو اليسرى الوالد، يعني وكيشوف والديه في عينيه وباغي يدبر على راسو الله يسهل عليه. واللي باغي المشاكل راه ضروري راه غادي تشوفوا، يعني كما شفتوا في الفيديو دوك المظاهرات، هذوك المظاهرات شنو الاساس ديال هذوك المظاهرات اللي دايرين الاسبان، ماشي المغاربة اللي دايرين دوك المظاهرات، المظاهرات دايرينهم دوك الاسبان، يعني دوك اللي كاينين في كنارياس ما باغينش los inmigrantes في كنارياس، يعني كثروا عليهم وكثروا لهم المشاكل ودخلوا بتشفار، دخلوا بالعصا، بالسيوفه، بالعالم، يعني بمشاكل مشاكل. قالوا هادو اللي كيدخلوا بزاف ودايرين المشاكل وما بقاش الامن خصهم يرجعوا منين جاو، خصهم يرجعوا. المهم تحية لكم خوتي و peace لكم، وميعادنا الفيديو الجاي.